الخير عليكم. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة كنقول لكم شكرا للناس اللي دعات مع هشام، جزاكم الله بالخير. والحمد لله المؤمن مصاب، الحمد لله اي حاجة صيفطها لينا الله فمرحبا بها، مرحبا بحي اي حاجة صيفطها لينا الله. الله يجازيكم بالخير وشكرا لكم، شكرا للمتتبعين ديالي. ومازال غادي نمشي ان شاء الله لداري وغنشكر كلشي الناس اللي سقساو في هشام، تنشكركم بزاف. شكرا للناس كامل اللي سولات والناس اللي طمنات على هشام، تنشكركم. شكرا للناس اللي تواصلوا معايا كامل وسولوا على هشام، تنقول لكم جزاكم الله بالخير والله يكثر خيركم والله يسهل عليكم والله يرحم لكم الوالدين. شكرا لكم كاملين. ان شاء الله غنمشي للدار ان شاء الله، ان شاء الله الا تلقوني من هنا ومشيت للدار ان شاء الله كل واحد غنشكره صراحة الله. شكرا للناس اللي سولوا فيا، الله يسول فيهم الخير. صراحة هذا الموقف لتاني مرة كنعيشو، عشتو مع الأم ديالي ولقيت راسي بوحدي في السبيطار، لا حنين لا رحيم، كندور غير بوحدي. وكنعيشو المرة الثانية مع هشام بوحدي، عشتو مع الأم ديالي تقول بحال ما عندها مسكينة عائلة، وعشتو مع هشام عاوتاني دابا المرة الثانية كنعيش هاد الشعور. ولكن الحمد لله عندنا الله وعندنا الحباب وعندنا الناس اللي كيبغيونا. ربي دار هادشي اللي وقع لهشام، دار فيه ربي سبب، ربي بغى هادشي اللي وقع، دار فيه ربي حكمة. شو ربي شنو ربي، الحمد لله حنا راضيين بأي حاجة عطاها لينا الله، مرحبا بها من عند الله. مرحبا بأي حاجة جات من عند الله، الحمد لله. خوتي بالنسبة للناس اللي سولات وقالت لي كيبقى هشام وشنو عنده، تنقول لكم اخوتي انا لحد الساعة ما عارفه شنو عنده. في هاد الساعة هشام راه هبط، في هاد الساعة هشام راه هبطوه باش يديروا داك ال tuyau ان شاء الله. غادي يديروه ليه ان شاء الله، غيدخلوا داك ال tuyau، قال لك باش يشوفوا علاش هو داك الدم ردو، علاش رد داك الدم وشنو السبب ديال داك الدم. انا ايماني بالله قوي، وانا عارفه ان ربي عطاني اول حاجة هو هشام، عوضني بولد الناس اللي ما عمرني شفت منه العيب. ومن بعد ربي كنا محرومين من الوليدات وعطانا ربي وليد، ما خلانيش ما نكونش ام، بالعكس قال لي يا ربي كن فيكن، حقق لي يا ربي الامنية الثانية ديالي. كانت امي مريضه، كنت كنتمنى انها تشافى، وحقق لي يا ربي الامنية ديالي حتى هي. وانا متاكدة ان ربي ما غيخلينيش، انا متاكدة ان ربي والله ما غيخليني، وانا متاكدة ان ربي غيوقف مع هشام، وانا متاكدة انني خصني نكون مرا وراجل في هاد الوقيته. تصوروا ان الام ديالي مسكينه مريضه عندها القلب، قالت لي غتجي، قلت لها لا، وقالت اليوم قالت لي والله تنجي، قالت لي ما غاديش توريني الطريق. انا قالت لي علاش انا برك كنهضر معاك، انا جاية. قالت لي انا جاية حيت منعتهم البارح يجيو، لان واخا يجيو ما غيدخلوهمش، منعتهم قلت لهم ما تجيوش. وكنشكر كامل الناس اللي سقسات اعمام هشام، جزاهم الله بالخير، صوناو عليا البارح، عماتو خوتو، تنشكرهم اللي سقساو لا خو سعيد ولا خو حجيب، سولوا فيه الله يسول فيهم الخير، هو عمامو عمي حسن مسكين، لا هو لا الزوجة ديالو، ومسكينه عمتي حفيظة هي سولات في هشام، الله يجازيها بالخير، الله يكثر خيرها. وشوفوا اخوتي، راه عندك جوج حوايج كتعرف فيهم الانسان، عندك السبيطار والحبس. هاد البلايص ما كيجي لهم غير الانسان اللي مضرور، وما كيجي عندك غير اللي يبغيك، واخا تكون ما عرفت المسافة ما عرفت فين تيجي وتيوقف عليك. صراحة الله ما نكذبش عليكم، تنخرج من باب السبيطار باش ما نبينش لهشام ما يشوفش ما حتى حاجة، تنخرج على برا. ما كرهتش انا كون العائلة مجموعة ولا تلقاي شي واحد اللي على الاقل تخرجي وتلقايه كيعنقك ولا يقول لك كيبقى هشام، ولا كتلقاي راسك بوحدك. بحال هكا مسكين هشام نهار كان دار العملية ديال اليد ديالو كانت يدو مريضه، بحال هكا كنت شاده ريان عنده غير شهرين وقاعدة بوحدي في السبيطار. ولكن انا ماشي بوحدي، انا معايا الله سبحانه وتعالى، ومعايا الناس اللي كتبغيني والناس اللي واقفة معايا. وانا ما عمرني تشمت في شي واحد في المرض ولا تشمت في شي واحد في الحبس الا هاد الحوايج. وتنشكر الناس كامل اللي دعات مع هشام، تنشكركم. تنقول لكم في هاد الساعة هشام راه هبطوه باش يشوفوا علاش تقيا هذاك الدم قبل ما يهبط. قال لي فاطمة الزهراء اي حاجة جات من عند الله مرحبا بها، ياك حنا ما كناش، قال لي كنولدو وربي درتي عملية وربي عطانا وليد، حتى دابا ربي حنا برحمته. دابا انا قال لي غادي في رحمه الله سبحانه وتعالى، قال لي قولي الحمد لله، قولي الحمد لله. قال لي وهنا قال لي هنا فين غتباني، كما قال لي بنتي مع الام ديالك وقفتي معاها راجل، حتى دابا قال لي جات نوبتي. قال لي وانا عارف راسي ما خيتش مرا، خيد راجل. فدعواتكم معاه ان شاء الله بالشفاء، الله يشافيه والله يعافيه والله يقعد وسادو ان شاء الله لوليدو، لانه مازال محتاج ريان، مازال محتاج باه، مازال محتاج انه يعنق باه، يكبر حدا باه. حتى واحد ما كيبغي يكون يتيم، وان شاء الله ولدي غيبقى ليه باه. غنتسنى الدكتور يقول لي شنو عنده وشنو هو السبب اللي خلاه هشام يوصل لهاد المرحلة. وشكرا لكم وجزاكم الله بالخير، الله يكثر خيركم. وتنشكر كل شي الناس اللي تواصلوا معايا، المتبعين كامل، شكرا لكم كاملين كلكم. خفت نذكر الاسماء ننسى شي واحد، حيت البارح متبعين كلهم عيطوا ليا. شكرا لكم كاملين على وقفتكم جنبي، شكرا للقنوات اللي تواصلوا معايا تا هما. ان شاء الله غير نوصل للدار وكل واحد مذكور بالاسم ديالو. الله يجازيكم بالخير والله يكثر خيركم والله يسهل عليكم. كثروا الدعوات اخوتي، قولوا يا ربي ان شاء الله الشفاء لهشام ان شاء الله، وما تخرجش عنده شي حاجة اللي هي خايبة ان شاء الله يا ربي. نتمناو من ربي، ولا جات شي حاجة من عند الله فاحنا مفرشين ليها، مفرشين ليها جناح، مفرشين ليها حجرنا، ولا ما عاد كي كيقولوا مفرشين ليها اي حاجة. دعيو معاه، دعيو معاه، الله يسهل عليكم. وبقى لي الا نقول لكم دعيو معاه، لان هاد الوقيته هو راه هبط وانا خرجت هنايا بركت باش ما يشوفنيش في هاد الحالة الا رجع. ودعيو معاه اخوتي، الله يسهل عليكم.